سلام، انا زهور ازهاري. سلام، انا الاء ازهري. واليوم كاينه l'anniversaire ديال الاء، غاديكم معنا دوزو معنا la journée. هنا مشينا directement la marina، كانت جلسه زوينة هنا في هذا le café. خدينا le brunch ديالنا بطبيعة الحال، جلسنا هضرنا شويه، ضحكنا، كان عاجبها الحال بزاف. après درنا une petite marche هنايا في la marina. après مشينا فحالنا للدار. donc وصلت العشية، مشينا باش نريكوبيريو le gâteau ديالنا من la maison اميتيس. un petit flashback، donc une fois بغيت le gâteau دخلت directement عند اميتيس، هضرت معاهم، قلت لهم واش كديروا le cake design، بغيت واحد le personnage ديال ستيتش كيما طلبات الاء. donc صيفطوا لي les photos، اختاريت هذه اللي كتشوفوا. من بعد عطيتهم كاع les informations اللي محتاجين ليهم، داروا معايا la date exacte، كلشي عطيتهم le goût، كاع les informations اللي بغاو. après جا le jour J، مشينا لاميتيز، دخلنا كنسي نشوف la réaction ديال الاء فاش غتشوف le gâteau ديالها. وبطبيعة الحال كانت surprise، حتى انا براسي كنت surprise، ما تخيلش غيديروا le même design et mieux، لانه vraiment ريسبكتاو كاع les détails وداروا داكشي اكثر من les détails. très beau gâteau الصراحه. هنايا البنات ديال اميتيس كيجمعوا ليا le gâteau، ريكيبيريناه ومشينا للدار. alors وصلنا للدار، حطينا la table ديالنا. و après جينا احتفلنا بالاء، دوزنا un très beau anniversaire مع الاء، كلشي كان ناشط، كلشي فرحان، شطحات وغنات وفرحات. ومن بعد elle a récupéré ses cadeaux، وكانت une très belle journée. vraiment الا كنتو كتقلبوا على un gâteau design هنا في سلا، ما عليكم غير ب maison اميتيس.